أغنية حزينة بليز. خلاص. هاي بنات، حلقة جديدة من مكياج وبنات. وبنات اشتركوا بقناة ميبلي نيويورك ميدل ايست، وبعد اشتركوا بقناتي. راح نتكلم بعد اليوم عن موضوع واجد نعاني منه، الحواجب. لا بس دائما على لساني. لا احنا ندري ان صدق الحواجب تاخذ وقت، انزين، وعادي نقعد 20 دقيقة احنا نسويها. حابة اني اقدم لكم هذا البرودكت لان لو ادري عنه ما سويت حواجبي. تاتو، والحمد لله ان التاتو قاعد يروح، فخلاص شكلي بلتزم بهذا البرودكت. ضيفتنا حق اليوم في بنات واجد يحبون ستايلها، انا شخصيا ودي اتعرف عليها، ابي اشوف ليش تحبونها، فخلونا نشوف شنو راح نسوي بعد شوي مع ضيفتي. لحظة دقيقة، حاجة ارتب افكاري. وصارت ضيفتي موجودة اخيرا، فوز. جين حبيبتي، تشرفت فيك وايد. اول مره اشوفك، مستانسه اني بشوفك اليوم، ومستانسه اني اول مره بجرب معك برودكت احسه خطير. اي بالضبط، اول شيء لحد الحين انا عاجبني حماسك. زين، الحين راح نوريكم شكلنا الصجي بدون حواجب. في درجتين، ميديوم براون ودارك براون. احنا راح نستخدم الميديوم اللي هو الدرجه الافتح. اذا خليتيه 20 دقيقه راح يقعد معاك 3 ايام. وبكذي خلصنا. فوز كنت اسمه مقتنع باللوك. انا يعني احمد ربي على اللي انا اسويه كل يوم. لا هو صدق الشكل تحسونه غريب صراحه، ما راح اطلع فيه حق اي احد، يعني حتى حق زوجي ما راح اطلع كذا. زين، بس انطروا 20 دقيقه وبعدين اطلعوا حق الناس. وفوز عندي سؤال، ايش رايك بالفرشه؟ انا صراحه عبالي راح تكون فرشه ثقيله، حتى يعني ما راح تمسك معاي بس ابدا، يعني للامانه قلم. اي انا للامانه اول ما شفتها قلت ابي استخدم فرشه من عندي، بس لما جربت الفرشه لا يعني اقدر ارسم فيها بصراحه، وسهله ان تمشي معاكم. بالضبط. يعني اعطتني نظافه بالخط اللي تحت هني، يعني مجرد ما انكم تمسكون الفرشه بهالطريقه وتسوون كذي راح يطلع معاكم ستريت لاين ومرتب. وفوز طبعا شيء ما تعرفونه انه عانت على ما كذبت، بس حبيت الشكل. شلون صلحتي؟ كنت ماخذه بس القطن تحت الحاجب، ينسحب وينمسح على طول. كلش سموث، ثقيله الماده اللي بالتنت، واحس ان هذا حل حق مشاكل وايد بنات مع حواجبهم بشكل يومي، كل 3 ايام 4 ايام كثر ما طول معاك تقدرين انت تزيدين عليه. وايد حبيته. الحين راح نشوف النتيجة، بس راح ننطره ينشف. فهذا اللون الغامج اللي انتم تشوفونه هذا لون التنت، فبس نشيله راح تشوفون اللون الصجي واللي راح يقعد معاكم 3 ايام. لا طلع حلو والله. صدقين طلع يجنن والله، قاعدة اقول لك صدق شكله حلو. حلو صح. شوفوا شلون بسرعة ينشال. تدرون ايش كثر كانت فوز خايفة، وكنت قاعدة اقول لها فوز موضوع ترى مو مستاهل. على فكرة بعد 3 ايام راح ارد اعيد. اي لانه صدق حلو. يجنن وشكل شعره مو اللون اللويا اللي بلوك واحد، عرفتي؟ بالضبط. عجيب اصلا لو ما تضبطين حواجبك ترى، بس والله خلاص. ايه بس خلاص حلو، حيل ناتشرال طبيعي. فاللون بنات انا عن نفسي حبيت الميديوم براون، ولا غلطه اللون ولا غلطه. اللي شعرهم غامج وتحب الحواجب الغامجه ممكن انها تستخدم الدارك براون اللي هو البني الغامج، بس هذا اللون اتس بيرفكت، ذا بيرفكت براون. والحين خلصنا، بس احس ودي اضبط كم شغله. انت شنو بتضبطين؟ انا والله بكمل لك فوق العين، بكمل على اي شادو. بستخدم هذه ذا نودز، احس خفيف مع الحواجب خفيفه. حلو. انا غثيني مع هالمنتج، بنهار عليه صدق حيل حبيته. نايس. انا عن نفسي ابي بس اضبط تحت حواجبي. اول مره صراحه اشوفه وحسيت انه راح يطلع حلو تحت الحواجب. صح ابغى هايلايت يجنن كنا. اي حلو. اذا بالغتوا بالشد وصعد لفوق تردونه بهذا وبس. وبحط بلشر وخلاص. انا اليوم ما ادري ايش فيني على الوردي. اليوم اللوك وايد كيوت. انا دائما احب هذه الالوان، متابعيني ملوا من هذه الالوان على. لا يلا.
شنو اكثر لوك تحبينه، سموكي ولا كات كريس؟ صدقيني زين، انا دائما احس يعني مع لونتي ودي اسوي على كل السموك الخفيف كل يوم، اللي هو النيوترالز، الالوان الحلوه. اسهل شيء وفريش، والواحد حلو يكون بعد سمبل، الا بس يمشي طبعا. بالضبط. بس وايد احب هذه الالوان اللي تكون خفيفه ومو مبالغه. بس بضبط على السريع بما ان الحواجب صاروا ناعمه. نايس، حبيت. وبكذي خلصنا هذا اللوك. ان شاء الله نكون سهلنا عليكم حياتكم بهذا البرودكت العجيب. ينقذ البنات صدق يعني حق 3 ايام انت مريحه نفسك، فعشان تشوفون ان صدق المنتج ما يطلع شوفوا. وبكذي خلصنا وانتقلنا حق مكاننا العجيب. فوز، ان شاء الله تكوني استانستي ويانا. وايد استانست. وانا ابي اعتذر على الانهيار اللي صار اول شيء. انهارت بنات. لأن ما توقعت ان تبين النتيجه، بس الحمد لله حبيت. ياي. وفوز، في شيء لازم تعرفينه، ان احنا كل حلقه عندنا سؤال وعندنا جوائز كلها ميك اب من ميبلين. اي حدا وناسه صح؟ زين. فبنات عشان تجاوبون وتربحون لازم تتركون الإجابة تحت بالكومنت بوكس. وسؤال الحلقة اليوم هو ايش كثر تخلون البرو تاتو على حواجبكم؟ ايش كثر تخلونه من وقت؟ فوز، شنو رقمك المفضل؟ رقمي المفضل 20. وبنات لا تنسون تشتركون بالقناة إذا للحين ما اشتركتوا. وبكذي خلصنا الحلقة. ثانك يو بنات فور واتشنج. نشوفكم إن شاء الله بالفيديوهات الجاية.